Salut tout le monde واش رايكم ان شاء الله تكونوا كامل بخير. بون ما نقولكمش اليوم سالو لي في باسكو زعفوا ليا دي جون معايا يتبعوا فيا، قالوا لي تقولي غير سالو لي في، دونك نولي نقول لكم سالو تو الموند هكا باش واحد ما يزعف عليا. داكوغ. دونك اليوم جيتكم راح ندير لكم درس جديد اللي هو طريقه كيفاش تخدموا لي بيرمونتور. طلبتوا مني ندير لكم شويه فينيسيون. دونك راح ندير لكم اليوم كيفاش ديروا لي بيرمونتور ولا لي ريفير اللي هما هادو تاع الرقبه اللي نخدموا بهم الرقبه. فوالا هامليك دوفون تاع الدوفون وتاع لو دو. راح نوريكم الطريقه باش تجيكم الرقبه ديالكم بيان فيني وبخوبخ من برا وبخوبخ من الداخل. شوفوا الداخل لا فينيسيون شحال شابه تبان. شوفوا معايا، شوفوا لا فينيسيون. هذه الطريقه راح نوريها لكم. شوفوا بخبخ من الداخل وبخبخ من برا. شوفوا معايا سورجي نديروا لها لا توال كولونت لا فينيسيون. شوفوا هاد شو يقولوا لها لا سيربيكور لداخل كيفاش تجي بخبخ وتجي بزاف شابه. دونك راح نوريكم الطريقه كيفاش ديروا هاد الخدمه سوا في الدوفون سوا في لو دو. شوفوا معايا، شوفوا معايا الطريقه، شوفوا معايا كيفاش هو مخدوم. انا دوك اليوم راح نوريكم هذه الطريقه. دونك تبعوا معايا ايتاب باغ ايتاب. كيما راكم تلاحظوا راكم تشوفوا هاي لك الرقبه ديالي اللي راح ندير لها البيرمونتور. بون عندي هنا هاي لك دوفون وهذه لو دو. عندك البيرمونتور ولا كيما تقولوا نتوما غوفير. بون هذه الرقبه اللي راح نخدم عليها. دونك نوري لكم الطريقه باش تكون بيان فيني وتخدموها بطريقه صحيحه. دونك هاي لك بعد ما درت لهم لا توال كولونت وحددتهم. دونك هاي لك تاع الدوفون ديالي كيفاش تجي ها هيك. دونك فوالا. دونك انا كيفاش نخيطها هكذا لو كونترير باش كي نقلبها تجيني هكذا لداخل تجيني بخابخ. دونك انا راح نخيطها منا. فوالا تبعوا معايا كيفاش راح ندير. فوالا نقدر انا نحكم نخيطها ديريكت بس حبرت نوريكم باش تخدموا الخدمه ديالكم بالطبع. شدوا بلي زيبانغل، شدوا بلي زيبانغل هكذا باش ما تجيكمش معوجه. فوالا كيما راكم تلاحظوا نروحوا للماشينه نخيطوها. الوغ فوالا انا جيتكم لا ماشين باش نخيطوا مع بعض البيرمونتور ديالنا. راح نخيط انا 05، راح نخيط 05. فوالا راح نحط في البيش ديالي ونبدا نخيط. شوفوا معايا هنا كي نلحق البوان هذا الفي، كي نلحق لهذا البوان راح نحكم نحي لي بان نلحقوا البوان هذا الفي ديالنا. فوالا حنا نلحق من الفي ابخي نطلع البيدويش ديالي وندور باش يجيني الفي ديالي سوا سوا. فوالا لي في هاوليك
لافي ديالي، ها البيرمونتور، هاي الرقبه ديالي اللي خدمتها كيما راكم تلاحظوا. دوكا واش ندير انا هنا كيما وريت لكم، قلت لكم نكرونتي باش ما تجينيش الرقبه ديالي منفخه معبنه، ما تجينيش. وريت لكم في الدرس تاع الخطوات الاساسيه في الخياطه. فوالا هنا نكرونتيو بيان باش يخرج لنا لو في ديالنا. كما راكم تلاحظوا فوالا هاوليك هنا تخرج لي الرقبه ديالي بخابر. دوكا هنا نديرو لها سور بيكور، نقولوا لها حنا سور بيكور. شوف تجيكم بخابر كم تلاحظوا. شوفوا معايا لا سور بيكور انا كيفاش راح نديرها، ما نديرهاش للبرا باش ما تبانليش الخياطه، نديرها للداخل ونقلب. شوفوا معايا شوفوا معايا باش تجيكم الرقبه ديالكم بخابر. شوفوا لي فيه، شوفوا الخياطه كيفاش راهي، شفتوا لا فينيسيون كيفاش تبان شابه. دونك انا هادي نورمالمون ندير لها هنايا، ندير لو سيرجي قبل ما نخيطو، مي معليش انا دوك ندير لو سيرجي باسكو مازال ما غلقتش. دونك نتوما نورمالمون ديروا لو سيرجي قبل ما تخيطوه. اوكي دونك كي نقلب تجيني الرقبه ديالي هكا بخابر. ديجا مام هنايا لداخل تبان لكم بخابر، لداخل تبان لكم بخابر. هذا اللي على طلبكم اللي قلتوا لي ديري لنا لا فينيسيون، انا دوك بديت ندير لكم لا فينيسيون. دونك فوالا شوفوا الرقبه ديالي كيفاش تبان على برا مع الغوباساج. شوفوا كيفاش تبان الرقبه ديالي على برا، كم تلاحظوا تبان خابر. مام الخياطه هذيك اللي درتها انا ما تبانش. شوف فوالا هذه هي بيان فيني خابر. الرقبه ديالكم مع الموديل كي يتفينا تبان بزاف شابه الرقبه. داكور دوكا نغلق من بعد هنا نغلق لي زيبول. بون هنا راني غلقتهم ونديرو الغوفر تاع لودو. فوالا لي في شوفوا معايا هاي ليك الرقبه كيما دي اخت درت لها سيرجي وليت. فوالا هاي ليك سيرجي ديالي تاني حتى سيرجي وبخابر لداخل. دونك مام لو دو هاني جبت لي دو بياس باسكو عندي في لو دو ماشي مغلوقه كوبي لو دو ديالي باش ندير له فيرميتور. دونك عندي دو بياس. دونك هاي ليك حطيت هكا لوفراج ديالي. دونك نحط نحط لي بيرمونتور ديالي لي ريفير ديالي هكذا. فوالا هامليك كيفاش نحطهم، هاوليك كيفاش يجيني. نبدا منا فوالا لو دو، نديرو لو دو كيف ونغلقو الرقبه ديالنا كيما درنا في الدوفون نديرو في لو دو. فوالا هاوليك نشدها بلي زيبانغ، شدها مليح بلي زيبانغ.
فوالا لي في هايليك نخيطوها كيما خيطنا دوفون. بون نبلاسي لو دوزيام مورسو الجهه الاخرى ونخيط على جهه. فوالا ونخيطوها. نورمالمون ندير لي زيفاغ لو كونترير. فوالا لي في هايليك القبه ديالي خابخ. فوالا كيما راكم تلاحظوا. شوفوا الداخل نوريكم انا الداخل كيفاش بخابخ. شوفوا كي تحطوا ليبول ديالكم دوفون مع لو دو. دوك هنا مازال ما كرونتيتش دوفون مع لو دو. شوفوا كيفاش بخابخ. ميم لا سوربيكور تاع دوفون ما تبانش تقعد لداخل سونسيال يبان لكم بخابخ. فوالا دوك هنا نكرونتي ونقص هاد الزيادات. اوكي نكرونتي كيما كرونتيت في الدوفون. فوالا نحيد الزياده ونكرونتي. فوالا هايليك. دوكا ندير لها لا سوربيكور. حبيت نقلبو كاع باش نوريلكم مي اتون ندير لا سوربيكور قبل. شوفوا ندير لا سوربيكور. نفس الطريقه كيما درت في الديفون راني ندير في لو دو. فوالا فوالا لاحظوا الا جبتي لا سوربيكور كي نقلبوها للداخل تجيني بخوبخ من برا وتجيني بخوبخ من الداخل. داكوغ دونك هاوليك يجيني ايبول مع ايبول راح يجيني بخوبخ. داكوغ من هنا تاني دوك نكرونتي مليح هنايا ونحي هاد الزياده. حبيتش نحيها بالمقص نحيها بالسورجي باش تبان بخوبخ. دونك نكمل الجهه الاخرى تاع لو دو ونعاودو نكملو لا فينيسيون.
فوالا لي في شوفوا معايا هاوليك الجهه الدوزيام كيف بروبر. راح نحي هاد الزياده مع لي بول، راح نحيها بسورجي ونجي نوريكم لا فينيسيون. فوالا لي في هاوليك الشكل النهائي تاع الرقبه ديالي تاع لي بيرمونتور. بهايليك نحيت الزياده سورجيتها مع لي بول ديالي كرونتيت، وريت لكم في الفيديو هذاك اللي تاع الخطوات الاساسيه الخياطه ولا مصطلحات الاساسيه في الخياطه كيفاش تكرونتيو. نحيت هذيك لا بوينت باش ما تجينيش هنايا معوجه. دونك هايليك كنقلب هاولي كيجيني بروبر من الداخل ويجيني بروبر من برا. شوفوا الكتف ديالي كيفاش يجي، شوفوا لي بول ديال مازال ماهوش محدده، لازم تغوباسيو افون ديجا تكونوا حددتوا لي بول. باردون، حددتوا لي بول باش يجيكم بيان. شوفوا الرقبه ديالي من الداخل بروبر ومن برا بروبر. فوالا اللي فيه هاوليك الشكل النهائي تاع الرقبه ديالي مع لي بيرمونتور لي ريفير ولا لي بيرمونتور. هاوليك بعد ما حددتهم نوريكم هنا كيفاش قلبت وكيفاش نحيت هذيك الزياده. هايليك لا فينيسيون ديالي، نحيت هذيك الزياده وسورجيت مع لي بول ديالي. شوفوا معايا فوالا نحيت هذيك الزياده اللي عندي مع الدوفون مع لو دو، نحيت هذيك الزياده سورجيتها مع لي بول ديالي وكرونتيت. هنا وريت لكم كيفاش تكرونتيو كي تكون عندكم اون بوينت، تنحيو هذاك الفي باش ما تجيكمش لداخل مكربعه، باش تجيكم يخرج لكم هذاك لو في ديالكم. وقلبت وحددت، هذا ما كان لي طاب الاخرى اللي درتها. فوالا هايليك بروبر كيما قلت لكم، بروبر من داخل وبروبر من برا، سوا دوفون سوا لو دو. هنا عندي قلت لكم مفتوح باش ندير لا فيرميتور ديالي، دونك هذا هو الدوفون ديالي يبان بروبر من داخل وبروبر من برا. دونك هذه هي البيرمونتور، هي الطريقه اللي تخدموا بها لي بيرمونتور ديالكم. نقول لكم وصلت الى نهايه الفيديو ديالي. نقول لكم تهلاو في روحكم وابقاو على خير في الفيديو القادم. سلام.